ديال الناس. بالنسبه للناس الجداد معكم جواد ايت رابح من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتيو فور سولار انرجي. دون لو كادر ديال لي فورماسيون اللي كنديرهم شاك جور ا 14 على ليتود ديمونسيونمون ديال لي سيستيم فوتوفولتايك. ديجا دازو دروس اللي في هذا لو كونتكست راه كاينين في ليستوريك، راه كاين في لاشين يوتيوب ديالنا ميزيان فورماسيون غادي تلقاو فيها كاع لي لايف اللي دازو. ووصلنا دابا ليتود دو ديمونسيونمون ديال لي سيستيم اوتونوم. دوزنا اون بارتي تيوريك على ليتود دو ديمونسيونمون théorique les formules درنا واحد l'étude de cas les étapes de dimensionnement ديالو. واليوم غادي نخدموا ان شاء الله على le dimensionnement avec un logiciel PV system اللي parmi les logiciels اللي معروفين في les installations photovoltaïques اللي عندهم des résultats اللي مزيانين. السلام عليكم الاخوان، معكم جواد ادراب من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتيو فور سولار انرجي. مرحبا بكم في لاشين ديالنا اللي غيكون فيها بزاف ديال المعلومات على الطاقه الشمسيه. الا كان عندكم شي اسئله مرحبا بكم، سينو غترجعوا للفيديو القدام ديالنا والجداد وغادي تلقاو بزاف ديال المعلومات. ما تنساوش ديروا ابوني وبارطاجي وشغلوا الخاصيه ديال الجرس. تحياتي السي جمال، السي جمال الرحالي، مرحبا بك اخويا. سيداتي مرحبا الناس ديال العيون، وراكم مازالين حفظكم الله اخويا، نتمنوا انكم تبقاو في الزيرو ان شاء الله. ايوب مرحبا سي ايوب، راك ديما حاضر معنا اخويا، مرحبا بك. نتمنى انك كتستافد معنا في هاد لي سيسيون ديال لي فورماسيون اللي كنديرو. تحياتي ديما مزيان. السلام عليكم الاخوان، معكم جواد ادراب من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتيو فور سولار انرجي. مرحبا بكم في لاشين ديالنا اللي غيكون فيها بزاف ديال المعلومات على الطاقه الشمسيه. الا كان عندكم شي اسئله مرحبا بكم، سينو غترجعوا للفيديو القدام ديالنا والجداد وغادي تلقاو بزاف ديال المعلومات. ما تنساوش ديروا ابوني وبارطاجي وشغلوا الخاصيه ديال الجرس. تحياتي ديما مزيان. Alors donc نبداو على بركة الله. Alors donc le logiciel PV System c'est un logiciel l'avantage ديالو ماشي بحال لي logiciels ديال لي فابريكون. اللي المشكل اللي كنلقاو في هاد لي logiciels ديال لي فابريكون ان لا باز دو دوني ديالهم كتكون فيرمي، يعني لا باز دو دوني ديال كيحطوا فيها غير الماتيريال ديالهم، سكيف في يعني انت الا بغيتي تخدم شي ماتيريال اخر ما يمكنش ديما كيعطيوك لي كومباتيبل في داكشي اللي عندهم. بارفوا كيكون سور ديمونسيوني الا ما كانش عندهم هذيك لا بويسونس ولا هذاك الماتيريال اللي كتحتاج عندهم ما عندهمش في لا غام دو بويسونس ديالهم، كيعطيوك هذاك اللي قريب ليه، واخا يكون كبير ولا يكون صغير كيقولوا لك اللوجيسيال كيقول لك راه هو لي كومباتيبل، يعني كتكون ليميتي في هذيك لا مارك. واي مارك كاع لي مارك اللي معروفين ديال لي زوندولور
ديال لي زوندولور ولا لي بومب، راه كتلقى عندهم دي لوجيسيال ديالهم باش كيديروا لو ديمونسيونمون. ولكن كما قلت ديما لو بروبليم كيكون انك كتكون ليميتي في هذاك الماتيريال ديالهم. وكاينين عاوتاني دي لوجيسيال اللي ديفلوبمونهم دي زونيفرسيتي ولا دي زونتربريز سبيسياليزي، يعني في غير في ليتود سكي في انت كيكون عندك لاكسي لا باز دو دوني اللي يمكن تدخل فيها الماتيريال ديالك. اون فوا كتانستالي لو لوجيسيال ديالك بي في سيستيم كيكون عندك كذا تخرج لك هاد الفونيتر اللي كاين هاد لا بارتي اللي كتلقى فيجي بيرفونس، يمكن تبدل لا لونغ من هنا ليسونس الا كنتي غادي تشري كتدخل ليسونس من هنا، وكتدخل اوسي لونتيت ديال لونتربريز ديالك. داكوغ فوالا. ابخي هنا سي لو شوا ديال لا سيكسيون شنو بغيتي بالضبط، واش بغيتي البري دو مونسيونمون. هاد البري دو مونسيونمون يعني ما كتختارش لي كومبوزونت. هنا ما كتختارش لي كومبوزونت، غير كتختار كيعطيك لا برودكسيون، كيعطيك اون ايدي على لو سيستيم ديالك كيفاش غادي يخدم. داكوغ اللي فيه لي سيستيم راكوردي او ريزو، لي سيستيم ايزولي و لو بومباج. Après, la deuxième section, il y a la conception du projet. Donc, la conception de projet, je ne sais pas faire les systèmes, c'est le dimensionnement et l'analyse détaillée de le projet. Les caractéristiques du projet qui sont داخلين qui appliquent le calcul de la production, les différentes variantes de simulation, la partie du gisement solaire qui تختار les radiations, l'orientation, l'inclinaison ou les ombrages en 3D, ou les pertes au niveau des charges. Ou la dernière partie, il y a l'évaluation économique اللي كتدخل فيها لو دوفي ديال الانستالاسيون ديالك. سي ايوب غالي هاد اللي جاب واصل المليون. واخويا اش غنقول لك، يمكن راه ديسپونيبل لا فيرسيون كراكي ديالها، راه ديسپونيبل سور انترنيت، يمكن غير تقلب عليها سي فاسيل انك تلقى اون فيرسيون كومبليت ديالها بالكراك ديالها، يمكن تلقاها سور انترنيت. Après, la troisième section, c'est la base de données. Donc, شنو كنلقاو في la base de données؟ كنلقاو فيها voilà، كنلقاو فيها شنو دونك لي سيت جيوغرافيك. ما عرفتش واش كتبان لكم ليماج مزيان. Alors, donc, d'abord, je crois مزيان. Alors, donc, شنو كنلقاو فيها les sites géographiques, كنلقاو la base de données ديال le matériel, ça veut dire les modules, les onduleurs réseau, les onduleurs réseau, كنلقاو les batteries, كنلقاو les régulateurs. Voilà, كنلقاو les modules, les onduleurs, les batteries, les régulateurs de charge, les génératrices, avec un groupe, un système hybride. كنلقاو les pompes, كنلقاو les régulateurs, ça veut dire les variateurs. Ou les fabricants, يعني يمكن تدخل même les données ديال الفابريكون ديالك، ça veut dire ديال les fabricants, les marques باش كتخدم et les prix ديالهم. Les sites géographiques. Donc, بالنسبة لينا هاد لابارتي طولنا فيها بزاف. هاد لي سيت جيوغرافيك هنا فين كنختاروا لي غادياسيون، يعني لا بروميير ايتاب اون جينيرال خصنا نختاروا لي سيت جيوغرافيك. اللوجيسيال عنده لا باز دو دوني ديال العالم كامل، ولكن هو ما كيعرفهمش السميات كاملهم، كيعرفهم بلي دوني لاتيتود اي لا لونجيتود ديالها. Voilà, donc il y a la base de données.
دونك إلا شفتو هنا دونك إلا درنا مثلا ماروك ماهيش كاينة دونك نديرو موروكو. فوالا دونك هادو سي لي فيل اللي عندنا هنا. مثلا عطيني في المغرب هنا سي ميدلت في الماروك. دونك هنا كنختارو البلاصة مثلا دونك اون جينيرال ما غاديش تلقاو كاع لي فيل لي فيل اللي عند ديال المغرب كامل، يعني خص اشاك فوا تزيد دي فيل من عندك انت. كيفاش كتزيدهم؟ كتدخل نوفو هنا فوالا دونك سوا كتاخدها من لا كارت انتراكتيف، يعني كتختار تمشي نيشان لا كارت وكتاخدها داكوغ. دونك هنا مازال ما تيليشارجات لا كارت، سينون هنا كتمشي لي كوردوني. دونك مازال هنا ما تيليشارجاتش لا كارت. ناخد مثلا واحد زيت مازال ما تيليشارجاتش لا كارت. هنا يمكن ندخلو الا ما عندناش الا لا كارت مازال ما تيليشارجات ولا ما خداماش كتدخل من هنا. وهي كوردوني جيوغرافيك كتدخل لو ليو، مثلا النوم دو ليو كنديرو ورزازات مثلا البي ماروك. موروكو دونك سي لافريك. وهنا كتدخل لاتيتود و لا لونجيتود و لالتيتود. دونك يمكن تدخل سميتو تدخل سو انترنت، تدخل جوجل ندير ورزازات وندخل ويكيبيديا ونقلب هنا. فوالا هادو هما لي كوردوني ديال لالتيتود و لا لونجيتود. دونك لا لاتيتود هي هادي 3055 و لا لونجيتود هي 654 و لالتيتود الارتفاع على مستوى البحر هو هذا 1151. فوالا دونك هنا لالتيتود قلنا 30 55 30 55. alors la longitude قلنا سي هنا سي موان 6، حيت الا كانت الا شفتو هنا قال لك الا كانت بلوس الا كانت لاست الا كانت ويست كدير موان. دونك هنا غنديرو موان. نحطها لكم باش تبان لكم. الا كانت الويست في ديك لا لونجيتود الا كانت مثلا 6 ويست راه كدير موان 6، كانت 6 است راه كدير بلوس غدير 6، يعني هنا غنديرو حنا 6. لالتيتود هي 1100، الارتفاع على مستوى البحر هي 1150. الفيزو اورير هي غرينويتش بلوس 1 اللي عندنا، ولكن حنا في غرينويتش دونك نخليوها هكا. هنا كتعطينا لو تراجيكتوار دو سوليي في هاد البلاصه، وممكن تعطينا لا هوتور مينيمال دو سوليي تقريبا راه تكون عندنا
إلا شفتو هنا هادي غادي نحتاجوها في لو كالكول. هاد لا هوتور إلا شفتو هادي هاد 7 إلا مشيتو هنا هادي هي لا هوتور مينيمال دو سوليي. الناس اللي كيبغيو يديرو سيمولاسيون ديال لي زومبراج راه يمكن ياخدوها 30 بالنسبة للورزيزات مثلا اللي هي لا هوتور مينيمال دو سوليي. دونك هذا هو لو تراجيكتوار دو سوليي في ورزيزات، يعني لا هوتور ماكسيمال تقريبا 80 ولا هوتور مينيمال هي 30. يعني في السيمولاسيون ديال لي زومبراج ديالك يمكن تاخدها هي 30. داكوغ فوالا. ابخي اون فوا كتعمر هادو كدير امبورتي سوا من لا باز دو دوني ديال النازا ولا من ميتيو نورم. دونك عندك لو شوا هنا انك تاخدها من ميتيو نورم ولا من نازا. دونك نخليوها حنا ميتيو نورم ونديرو امبورتي. يعني فوالا اون فوا كنديرو امبورتي. دونك راه كيعطيونا لي دوني كيعمرهم لينا لا فيتاس دو فون، كيعطينا التمبيراتور وكيعطينا لو ديفو وكيعطينا لو غايونمون جلوبال. دونك هذا هو لافونتاج ديالي الا خديتي بالديفي. الا خديتي من ميتيو نورمال ما خديتي واقيلا من نازا ما غاديش تعطيك لا فيتاس دو فون وما حاجاش تعطيك اوسي لا تمبيراتور، تعطيك غير لي رادياسيون بوحدهم. بيان سور هادو غيعاونونا في لا بريسيزيون ديال السيمولاسيون ديال اللوجيسيال ديالنا ديال لو بروجي ديالنا، حيت كياخذ اون كونسيديراسيون لي في ديال لا تمبيراتور او لا فيتاس دو فون، حيت لو فون هو اللي غادي لنا الرفروديسمون ديال لي بانو au niveau de la surface. Il y a des questions ici. Ayoub, version démonstration test. راه إلا مشيتو إلا تيليشارجيتو أول مرة راه كتعطيكم 30 جور. يعني 30 جور راه يمكن دير كاع عندك لاكسي كاع لي فونكسيوناليتي. مع 30 جور خصك تشري ولا يمكن تشفرو. ما تنساوش الاخوان ديروا بارطاجيو لو لايف باش يستافدوا معنا لو ماكسيموم ديال الناس. الو دونك اون فوا كنزيدو واحد لا فيل اللي بغينا كنديرو اوكي وكنديرو اونجستري. دونك هي تونجسترا السميه ديال ورزازات. كنديرو سيف اوكي. فوالا دونك الا شفتو هنايا حنا في المغرب هما لي فيل اللي عندي ديجا زدت ورزاد ولكن زدتها مره اخرى. فوايي هي تزاد هما لي فيل اللي عندي. مثلا باغ ديفو راه غتلقاو غير كازا بوحدها، تلقاو غير كازا. اللي زدت راه تبدلت لهم لا كولور هي هادي. فوايي كازا هي اللي غتلقاوها باغ ديفو، ولكن اون فوا كتزيدو اون فوا كتزيد دي فيل اخرين راك يعني لي فيل اللي غتزيدهم مره واحده. اما اون فوا كتزيدهم راه كيبقاو عندك في سميتو في لا باز دو دوني ديالك. ابخي غنخرجو من لا باز دو دوني ونرجعو ونرجعو لو لوجيسيال ديالنا. دونك قلنا بغينا نديرو لو ديمونسيونمون ديال ان سيستيم. دونك غنمشيو لا كونسيبسيون دو بروجي.
نتمنى أن l'image كتبان لكم مزيان و les étapes كيبانو مزيان. إلا ما كانوش كيبانو مزيان باش نلقاو نلقاو ليها شي حل قبل ما نزيدو نكملو. الوغ دونك واش كيبان لكم لي زيتاب كيبانو لكم مزيان ولا لا؟ Alors, donc, نمشيو la conception de projet. Donc, ونختاروا le système اللي بغينا غنختاروا isolé avec batterie. Voilà, كتعطينا هاد la partie. Voilà, donc la partie الأولى اللي كتهمنا هي هادي. C'est le projet. Donc, un nouveau projet. Voilà, donc c'est un nouveau projet que nous devons soumettre. Nous devons mettre une mise formation. Nom de projet formation. Voilà, donc هنا إلا عندكم ديجا إلا بغيتي عندك ديجا واحد لو فيشي واحد لو بروجي ديجا قديم بغيتي تدخل ليه كتاخدو من هنا من لا ريشيرش. هنا إلا بغيتي دير ان نوفو بروجي وهنا اون فا شيرشي هنا لي فيشي دو سيت يعني البلاصه فين غنديرو الانستالاسيون. دونك كنقلبو عليها. نديرو ورزازات. فوالا دونك حنا اختارينا ورزازات بالنسبة دونك هنا كتختار لا فيل فين دير لانستالاسيون ديالك. داكوغ. دونك هنا مثلا نديرو ورزازات هي هادي. فوالا ها هي. دونك ها هي تات عندنا في لو سيت ديال لانستالاسيون. وكيعطينا خصك تونجستري bien sûr le projet ديالك كنديرو ليه enregistrer formation. فوالا على لو لوجيسيال اشاك فوا كيعطيك شنو غديرو هنا. قال لك هنا راه لورينتاسيون مازال ما ديفينيتيهاش. دونك باش ديفيني هاد لي دوني هما عندك هاد لي بارتي. عندك هنا سكي اوبليغاتوار سكي اوبسيونيل. يعني هاد لا بارتي راه اوبليغاتوار باش ديرها باش دير سيمولاسيون. هاد لا بارتي يعني لورينتاسيون لو بوزوان لو سيستيم اي لي بيرت. ولكن هاد اوبيراسيونيل هاد لي زوريزون هادوك لي زومبراج لي لوانتان اللي بعاد بزاف وهادي لي زومبراج بروش. داكور ليفالياسيون ايكونوميك هادو اللي ما باينينش عندنا دابا ما كتاكتيفاوش حتى دوز دي زيتاب. يعني ما يمكنش دير لو سيستيم قبل ما دير لو بوزوان وما يمكنش دير ليفالياسيون ايكونوميك قبل ما ديرش لو سيستيم ديالك. و لا سيمولاسيون بيان سور الرابور راه تدوز هاد لي زيتاب كاملهم. دونك دابا ليطاب اللي عندنا هنا هي لورينتاسيون. يعني خصك ديفيني اول حاجه لورينتاسيون ديال لو سيستيم ديالك. Alors, donc, entre l'orientation, donc, les données, les réatteindre.
الوغ دونك هنا كنختاروا لو تيب ديال لو شون. واش انكليني بلان انكليني فيكس، يعني لي بانو غيكونوا فيكس، ما غاديش يتبدلوا. ما يعني ماشي دي فاريابل. اجوستمون سيزونيير دانكلينيزون، هادو بالنسبه الى عندك دي سوبور انكلينيزون فاريابل، يعني كدير لوبسيون ديال 3 بوزيسيون في السوبور ديالك، وكل مثلا في الصيف كدير لانكلينيزون ديال الصيف يعني كتكون صغيره، في ليفير كدير لانكلينيزون ديال ليفير كتكون كبيره، وفي الربيع والخريف كدير لانكلينيزون الوسط اللي غتخدم لينا في هاد لي دو سيزون. يعني غتكون عندك 3 بوزيسيون ديال لانكلينيزون، و لو لوجيسيال كياخدها اون كونسيديراسيون في السيمولاسيون ديالو وفي الكالكول ديال لي رادياسيون. ابخي هادو اللي عندك بزاف ديال لي بانو، يعني لي بارك، وهادو لي بارك سورا ايليميتي، هادو الا كانوا عندك دي بانو واحد مره واحد. هنا عاوتاني الا عندك سويفر، يعني الا عندك سويفر اكس اوريزونتال، يعني كيسويفي غير لوريزونتال، ولا هنا الا كان اكس انكليني اوريزونتال، هنا اكس اوريزونتال est ouest، هذا نور سود، هذا سويفر فيرتيكال. يعني هنا كيعطيك كاع لي بوسيبيليتي ديال ولا ان بارك سولير افيك سويفر. وهنا لو بلان افيك دو سويفر، ماشي دو سويفر، يعني كيتبع الشمس في لي دو ديريكسيون، يعني في لا هوتور و لازيموت، يعني باكسيال اللي فيه دو، و d'autres types bien sûr ديال لي سويفر. دونك حنا ناخدو ان بلان اللي كيتستعمل بزاف في لي انستالاسيون اللي صغار، هو ان بلان انكليني فيكس، يعني ما كيتبعش الشمس. داكوغ، سينو ممكن نديرو افيك ان سويفر افيك دو زاكس، ولكن نخليوه فيكس. داكوغ. Après, automatiquement, le logiciel راح خدا l'orientation, l'inclinaison اللي مزيانين على حساب هذيك البلاصه. حنا فوق الجزائر لا لاتيتود هي 30، راح خدا الانكلينيزون هي 30 اوتوماتيكمون، ما محتاجينش نحنا من عندنا، ولكن يمكن موديفيوها. لازيميت تاخدها زيرو، لازيميت ايكال زيرو، يعني l'orientation sud. D'accord. L'azimut égale à 0, ça veut dire que c'est l'orientation sud. Moins 90 c'est est, et 90 c'est ouest. D'accord. Au début, ce qu'on تردوا البال هاد la partie ديال l'optimisation ديال les pertes par rapport à l'optimum. Là, je te dis, les pertes par rapport à l'optimum هي moins 6%. يعني هاد l'installation ديالنا راه ماشي optimisé في l'inclinaison في l'orientation. غنشوفوا منين جانا المشكل. جانا من هنا. هاد لا بارتي هي لا فريكونس دوتيليزاسيون، يعني امتى كتحتاج بزاف ديال لينيرجي، واش كتحتاجها في الصيف، واش كتحتاجها في ليفير، ولا كتحتاجها في العام كامل. داكوغ. حنا عطينا اننا كنحتاجو لينيرجي في العام كامل، ولكن عطيناه في ليفير، وعطيناه لانكلينيزون ديال العام كامل. داكشي علاش عطانا موان 6%. دونك شنو هي لا سوليسيون هنا؟ الا بغينا نبقاو في ليفير، خص لانكلينيزون شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو ليها مثلا 45. فوايي هي نقصات، نزيدو. دونك هادي راه ولات فيها تقريبا 0%. نزيد. فوالا. دونك لانكلينيزون اللي مزيانه في هاد البلاصه في الصيف هي 50، في ليفير في الشتاء هي 50. ايتي فوايي ردينا بغينا الصيف ولات موان 17%. علاش؟ حيت عطيناها 50 هنا وقلنا بغينا نخدمو في الصيف، يعني ولاو عندنا 17% ديال لي بيرت. يعني في هاد الحاله غنديرو مثلا 10 تكون صغيره، وهي ولات زيرو. يعني الا بغيتي تخدم مزيان في الصيف، راه لورينتاسيون كتكون لانكلينيزون كتكون صغيره. بغيتي تخدم في ليفير، لورينتاسيون كتكون
لانكلينيزون كتكون كبيره. ولا بغيتي تخدم على العام كامل دونك غنديرو 30 هي اللي عطانا لو لوجيسيال في الاول. وهي ولات 30 داكوغ. وغنديرو اوكي. دونك هذا هو بالنسبه لو بوزوان ديال لوتيليزاتور بالنسبه لورينتاسيون. دونك اون فوا كنساليو لورينتاسيون لو لوجيسيال راه كيقول لنا راه خصك ديفيني لو بوزوان يوزر، يعني لو بوزوان شحال كتحتاج ديال لينيرجي بويسك انت مازال ما حطيتيش دونك ما غاديش تكمل لا سيمولاسيون. دونك نختارو هنا لو بوزوان ديال لوتيليزاتور. ايما سوف دابا اون فوا راه اون فوا كتدخل تماك هذاك لا بارتي ديال لي زومبراج، يعني هاد لا بارتي راه تما كدير لا لونغور، كدير لا سورفاس ديالك، كتحط كاع داكشي اللي غدير في هادوك في هاد لا بارتي اللي سولتي عليها ديال لي شيد إليميتي. راه هاديك لا بارتي فيها غدير لا لونغور و لي ديمونسيون ديال لي بانو ديالك. كيفاش كتكالكولي لا لونغور؟ راه انت عندك لا بويسونس اون فوا كتختار لا بويسونس كريت اللي عندك، يعني عندك لا سورفاس. وفي هاد لا بارتي ديال لي زومبراج بروش تماك فين كتحط لي بانو ديالك. ولا كاينه واحد لا بارتي اخرى انت في هاد الحاله هو الا بغيتي تاخذ من كونسيديراسيون لي زومبراج غتحتاج دير هذيك لا لونغور. ولكن الا ما كنتيش غتحتاج دير السيمولاسيون ديال لي زومبراج راه هو كيحسب لا برودكسيون بلا سورفاس، ما كيحتاجش هو كي غدير لا لونغور ديالو ما كيحتاجهاش، هو كيحتاج غير لا سورفاس ديال لي بانو ولا النومبر ديال لي بانو اللي غادي تحتاج. محمد العمراوي الا درنا لازيميت 90 لازيميت 90 اخويا هادي غتعطيك لورينتاسيون ويست، يعني غتمشي للغرب الا بغيتي تبدل لورينتاسيون. هذا سي لو لوجيسيال ديال لو ديمونسيونمون ديال لي سيستيم فوتوفولتايك. الوغ ندخلو لا بارتي بوزوان. الوغ بالنسبه لو بوزوان هنا كندخلو لي زاباراي اللي عندنا. الوغ ناخذ مثلا واحد 4 الفولات ديال 30 واط هكا، وناخذ واحد التلفازه جوج تلفازات ديال 120 واط. d'autres appareils domestiques ديال 80 واط. واحد الفريغو الفريغو كندخلوه بلينيرجي، راه كتكون مكتوبه فيه في لابلاك سينياليتيك ديالو، و في لابلاك سينياليتيك ديالو كندخلوها دونك نديرو مثلا كيكونسومي 2 كيلوواتور. فريغو كبير كيكونسومي 2 كيلوواتور par jour. Machine à laver ندير مثلا 400 واط. Voilà, automatiquement غيحسب ليا لو بوزوان جورناليير دونك 2800. دونك واخا نزيد ندير جوج ديال لي فريغو ولا 3 ندير جوج ديال لي فريغو. دونك لو بوزوان ديالي هو 4.8 كيلوواتور باغ جور، اللي تقريبا هي 144 كيلوواتور باغ موا. داكوغ. مي هنا خصنا مازال ما عطيناش هنا شحال كنكونسوميو بالنسبه لي زاباي الاخرين كنديروها في ديستريبيسيون اورير. مثلا لي ليد كنعطيو هنا امتى غادي نستعملوهم. مثلا لي ليد غنبقاو نشعلوهم مثلا
ساعتين ونص. داكوغ. هنا واحد كيفيق الفجر. دونك كل مربع هنا راه هو نص ساعة. داكوغ. فوالا بالنسبة للتلفازة، إلا كانت تلفازة مغربية خاص ديرها 24 ساعة ولا 12 ساعة من كيفيقو كيشعلوها ما كيطفيوها حتى تضرب الفيقة شي واحد، يعني بهاد الوقيتة. دونك حنا نديروها تلفازة عادية اللي كيتفرجو. إلا بغيتي دير تسيليكسيوني كتكليكي عادي، بغيتي تحيد منها ديسيليكسيوني كدير كليك دغوا، يعني نقولها راه كيتفرجو غير بالليل. داكوغ. هنا لي زاباراي دوميستيك كنديرو دي زاباراي هنا مثلا كيخدمو في هاد الوقيتة 3 السوايع. الفريغو راه 24 ساعة، دونك راه هو هادي. هذا لا ماشين ا لافي. نفترضو انه كيصبنو الصباح، نديرو ساعتين كل صباح، كتعطيك لو بروفيل اورير ديال داك لو بروجي ديالك، وكيعطيك لابيل دو بويسونس ماكسيمال ديالك. بهاد لا كورب يمكن تختار لوندولور اللي غادي تحتاج. مثلا لوندولور لابيل دو بويسونس ماكسيمال اللي عندك هنا هي 800 واط، يعني لوندولور ديالك الا خديتيه ديال 1 كيلو واط راه مزيان. داكوغ. ولكن مثلا نشوفو مثلا الى حطينا لي زاباراي في نفس الوقيته، فوايي هي لا بويسونس ديالنا، لابيل دو بويسونس ديالنا تزاد حتى 1.2. يعني بحال الا قلنا لا ماشين لافي راه ولات كتخدم حتى هي بالليل، هنا زادت لابيل دو بويسونس ديالنا. الا حيدناها هي نقصت. يعني بهاد لا كورب يمكن لينا نختارو لوندولور لا بويسونس ديال لوندولور اللي غادي نحتاجو لو سيستيم ديالنا. فوالا اون فوا كنختارو لي ديستريبيسيون اورير كنديرو اوكي، ولا يمكن انغوجيستريوها غنديرو اوكي. فوالا دونك هذا هو البيزوان ديالنا في الاخر، هو ديال 6.7 كيلو واتر باغ جو. هنا تقول ليهم امتى كنستعملها، واش 6 جور باغ موا باغ سيمين باغ اكزومبل. الا ما كيديش الا كنتي مثلا كتمشي لديك البلاصه غير يومين في السيمانه، غدير يومين هنا، 3 ايام غدير 3 ايام. عاوتاني واش كتمشي غير في الصيف ولا في الشتاء، دونك كتختارها هنا. حنا درنا لنا واحد ساكن في هذيك الدار، يعني العام كامل و7 ايام، وكنديرو اوكي. اون فوا كنديرو اوكي كتاكتيفي لنا لا بارتي ديال السيستيم. داكوغ. كنديرو ندخلو دابا لو سيستيم. الوغ دونك فين نلقى لو سيستيم. اون فوا كنختارو لو سيستيم، الى شفتو الفوق هنا جا اختار لنا لا طونسيون ريكوموندي دو سيستيم. الى شفتو ديك المره قلنا اون فوا كتكون ما بين 2 كيلو واتور و 500 واط كريت، راه كنخدمو بال 24 فولت. الى شفتو لو لوجيسيال راه اختار اوتوماتيكمون ال 24 فولت. يمكن تبدلها، ولكن سي ريكوموندي انك تخليها اي حاجه ما فهمتيهاش شنو كتعني، راه يمكن لك من اللوجيسيال تمشي كيقول لك اشنو. فوالا كيفاش كيختار هو. الا كان قل من 300 واط كيدير 12 فولت، قل من 5 كيلو واط كيدير 24، قل من 15 كيلو واط كيدير 48. بيان سور كياخد اون كونسيديراسيون لانتونسيتي اللي عنده تما، يعني كياخد اون كونسيديراسيون سميتها لا سيكسيون ديال الكابل انها ما تكونش كبيره. الوغ الا كانوا دي كيستيون في هاد لي زيتاب اللي وصلنا الاخوان، راه يمكن تحطوهم في كومونتير.
بالنسبة للناس اللي يلاه دخلوا، مرحبا بكم، معكم جواد إتراف من لا سوسيتي ماروكان انستيتوت بارسولا إنرجي. دون لو كادر ديال لي فورماسيون اللي كنديرو شاك جور مع الجوج على لي سيستيم فوتوفولتايك. اليوم توصلنا واحد ليطاب بين ليطاب ديال لو ديمونسيونمون سيمولاسيون ديال ان سيستيم فوتوفولتايك بان لوجيسيال بي في سيستيم. بالنسبه للناس اللي بغاو يقراو على لا بارتي تيوريك ديال لو ديمونسيونمون، راه ديسپونيبل في لاشين اليوتيوب ديالنا، ميزان فورماسيون. راه غادي تلقاو فيها كاع لي فيديو اللي دازو ديال لي ديمونسيونمون ديال لو بروجي، l'étude de cas, et aussi les caractéristiques des batteries, les choix de régulateurs, et aussi le champ photovoltaïque, la partie gisement solaire, le choix des panneaux, l'effet de la température, avec Chikaml, disponible sur la chaîne. D'accord? Alors, il y a quelques questions. Les étapes les DASO, حطوهم لي في كومنتير قبل ما ندوزو لي étapes الاخرين. ديري في جوجل بي في سيستيم، راه السيت ويب ديالهم، راه غادي تلقايه السي رشيد. داكوغ، بي في سيستيم غادي ديرو في جوجل، راه كاين، غتلقى لو سيت ويب ديالهم، غتلقى لا فيرسيون ديالو. Alors, après, c'est l'incertitude on a 5% le besoin c'est plus ou moins 5%. هذا c'est la probabilité les charges et tout. يعني la variation ديالها en général ما كنخليوها par défaut، ما كنفوتوش فيها 5%. le nombre des jours d'autonomie ناخذ مثلا 3%. ممكن نشوفوا هنا c'est la puissance ديالها مع la capacité ديال les batteries. D'accord. C'est la puissance crête, les pertes, ainsi de suite. Donc maintenant on a 3% des 3 jours d'autonomie. Après كنبداو بالstockage. Donc هنا عندكم واحد لا ليست ديال لي باتري. يمكن الا عندكم شي مارك اخرى غادي تزيدوها في لا باز دو دوني. ناخذ حنا اون باتري مثلا ديال 161 ناخذ دي باتري هادي مارك. هنا فين كتختار لي مارك، ناخذ كاع لي مارك اللي كاينين. وهنا كاين لي باتري ليثيوم، وكاينين اوسي لي باتري بلومب AGM اجيل. ناخذ مثلا دي باتري اجيل، هذا اوبن يعني اوفير. ناخذ مثلا باتري اجيل ديال 190 امبير اور. داكوغ. الوغ دونك كيعطينا لو نومبر ديال لي باتري اللي غادي نحتاجو. دونك جوج ديال لي باتري اون سيري فوا 5، يعني 10 ديال لي باتري، يعني 10 ديال 5 ديال لي شين ديال جوج لي باتري اللي هما 10 ديال لي باتري. النومبر دي زيليمون حل كل باتري، مثلا عندنا دي باتري هنا ديال 12 فولت، كل باتري راه فيها 6 ديال لي زيليمون ديال 2 فولت، يعني 6 فوا 10 هي اللي عطاتنا هاد 60. داكوغ. فوالا. وهنا عطانا لا طونسيون ديال لي باتري، لا كاباسيتي، voilà la profondeur de décharge, يعني l'énergie stockée
80%. يعني خدينا في لا بروفوندور دو ديشارج 80% راه تعطينا 18 كيلو وات. لو بوا ديال لي باتري غتكون عندنا 670 كيلو في 10 ديال لي باتري، تقريبا 67 كيلو في كل باتري. لو نومبر ديال لي سيكل الا درنا في البروفوندور دو ديشارج 50 كتولي عندنا 780 سيكل. يعني الى لا باتري كنشارجيوها وديشارجيوها حتى 50%، الا كنديشارجيوها مثلا كنديشارجيوها مثلا مره في النهار وكنشارجيوها، دونك غتبقى عندنا 780 جور، تقريبا عامين. الا كنتي مثلا ديشارجيها مره في السيمانه، دونك راه تبقى عندك 780 سيمانه. لينيرجي اللي غتستوكا في لا باتري في لا دوغي دو في ديالها، يعني في هاد 780 سيكل تقريبا 9387 ميجا واتر. يعني هو كيحسب لينا واحد ليستيماسيون ديال شحال لا باتري ديالنا شحال غتبقى عندنا، وكيحسب شحال ديال لينيرجي اللي غادي تستوكا فيها. هنا 9317 ميجا واتر. هذا إلا بغيتي تاخدو en considération le fait de la température. هنا on a fixé la température, d'accord, avant. Alors donc après غادي تختاروا le champ photovoltaïque. Donc le champ photovoltaïque حنا déjà عندنا هنا la puissance crête راه déjà تحسبات هنا les radiations et tout. دونك هي كتحط هنا، داكوغ. دونك ما غاديش نموديفيوها ولا انكلينيزون اي تو. دونك غنختاروا واحد لو موديل، ناخدو دي بانو مثلا ديال 300 واط. دونك كتعطينا 4 ديال لي موديل، داكوغ، 4 ديال لي موديل. لا طومبيراتور كيحسب لينا بليكم بهذيك لي لو فيشيي اللي كنا خدينا في الاول اللي فيه لا طومبيراتور، كياخد اون كونسيدي، كيولي يحسب لينا لو فونكسيونمون ديال لو سيستيم ديالنا اون فونكسيون ديال الطومبيراتور. الا شفتو هنا حسب لينا لا في ام بي بي ا 60 ديغري كتولي 30 فولت، ولا في او سي ا موان 10 ديغري كتولي 50 فولت. هذه لا فارياسيون ديال لا طونسيون. لا ميم شوز هنا راه كاين كتختار لا مارك ديال لي بانو، لا ديسپونيبيليتي ديالهم، لا باز دو دوني. يمكن بيان سور تزيد اشاك فوا لي بانو ديالهم. الوغ دونك هنا ناخدو ان موديول. دونك كتختار لا مارك هنا مثلا واحد لا مارك اكس ام بي بي تي مودولور فارياتور دو فيتيس. دونك تعطينا شحال من ريغولاتور غادي نحتاجو، ولا يمكن الا درتي باغ ديفو يمكن يختاروا لو لوجيسيال. دونك هو اختاروا لي كاركتيرستيك ديالو. فوالا لي كاركتيرستيك ديال لي سيستيم ديالنا، لو كور سيركوي انسي دي سويت. دونك هنا عطانا ان بروبليم ديال لا طونسيون. ناخدو ان ريغولاتور ام بي بي تي عادي. فوالا دونك هنا الا خديتي ام بي بي تي ياخد ام بي بي تي هذا ام بي بي تي كونفرتور، وهذا دي سي دي سي بي دو في ام او ام بي بي تي. هذا ديريكت، يعني ما خديش تختار الريغولاتور دو شارج. دونك هنا خدينا بي دو في ام، اختار 24 فولت 53 امبير ودارهم كاملهم اون باراليل. فوالا وكنديرو ابخي الفوق هنا الباك اب ديال ان سيستيم هيبريد كتختارو هنا، داكوغ.
ما غاديش نختارو حنا، وهنا لو شيما كيعطيك لو شيما ديال لانستالاسيون. ابخي غنديرو اوكي. فوالا، اون فوا كتكمل هاد لي 3 زيتاب كتكون عندك لا بوسيبيليتي دير سيمولاسيون. هنا يمكن تدخل لي بيرت ديال الترميك ديال لو شون فوتوفولتايك، لي بيرت اوميك ديال لي كابل ديال لي موديول، لي بيرت دونك كراسمون. يعني كاينين بزاف ديال لا بارتي ديال اللي فيها بزاف ديال لي بارامتر اللي يمكن ندخلوهم، سينو يمكن تنيجليجيوهم في واحد لو نيفو، في واحد لو نيفو ديال ديبيوتون اللي ما عندكش اون ايدي كبيره على هاد لي بيرت، يمكن تخليهم باغ ديفو ما تبدلهمش. داكوغ. لي زوريزون هما لي زومبراج لوانتان، يعني الا عندك مثلا لانستالاسيون ديالك حدا واحد الجبل، دونك داك الجبل عيد ولكن كيكون ليفي ديال لومبراج ديالو كيكون على لانستالاسيون ديالك. الوغ دونك في هاد لو كا كتدخل لي دوني ديال هذيك البلاصه، لا زيميت ديالها ولا هوتور. داكوغ. مثلا عندي واحد الجبل في لو سود، يعني في زيرو، يعني كيبدا لا زيميت ديالو كيبدا مثلا من 45، دونك خص يكون نيجاتيف من ناقص 45. لا هوتور ديالو 35، مثلا 47. خص مثلا في والزازات خص يكون كبر من 30 باش يكون ليفي. مثلا الا كنتي هو كيبان هنا وكيسالي مثلا في ناقص 60، يعني بحال هادي بحال الا كنت شي عماره تقريبا اون فاس ديالك، حيت الا كانت ما بين لازيميت يعني لي دوغري صغار يعني راه صغير. ندير انا هنا 60 يعني يكون جبل. الهوتور ديالو لا فان هي 67. فوالا دونك هذا هو ديالي. دونك الا كان كيكبر وكيصغر كتاخد بزاف ديال لي بوان. ناخد جوج لي بوان عطاني هادي، يعني هاد البلاصه في هاد الوقيته في العام راه لي في ديال هذاك الجبل راه غيكون على الانستالاسيون ديالي ولا هذاك العماره. دونك هادوك اللي بعاد ماشي هادوك اللي قراب. هنا لي زوريزون هما لي زومبراج لوانتا. الا كان هذاك بعيد، اما الا كان الا ما كان الا كان عاوتاني قريب غنشوفوه في لي زومبراج بروش. دونك غنخليو نديرو اوكي ونمشيو لي زومبراج بروش، يعني هادوك لي زومبراج اللي حدا لانستالاسيون ديالك. الا كانت لانستالاسيون ما فيهاش لومبراج كدير سون لومبراج، ولكن الا كان شي بوطو ولا شي شجره ولا شي دار ديال شي واحد كدير لومبراج على لانستالاسيون ديالك. دونك راه كدير لا كونستركسيون ديال لانستالاسيون ديالك. Voilà, donc une fois كتحل كتعطيك هاد la page. Alors, donc si vous avez des questions على هاد les étapes اللي دوزنا يمكن تحطوهم في كومونتير. السي عبد اللطيف بن العطار بزاف 3 جور. خويا حنا دابا اكزومبل ديال 3 جور. انت نهار اخويا بغيت تبيع لشي واحد، دير ليه 3 جور ولا دير ليه نهار ولا دير ليه نص ساعه. دونك هذاك كيبقى لو شوا ديال لاكور اللي غدير اللي غيكون ما بينك وما بين لي كليون. الا الكليون بغا حتى 15 يوم غدير ليه سيميلاسيون ديال 15 يوم. بغا ديال نص نهار غدير ليه سيميلاسيون ديال نص نهار. دونك vous avez le choix en fait.
Alors, donc مثلا ناخذ واحد لو كا لي سامبل. الوغ باش نبداو بلي مثلا الا بغينا نديرو لانستالاسيون فوق واحد الجبل، فوق ماشي فوق واحد الدار، كنمشيو هنا كريي، نديرو ان باتيمون، وكتعطينا هاد لا فونيتر اليمونتير، وكنديرو اد اوبجي. فوالا، وهنا بويس كنختارو الدار، ناخدو واحد الدار اللي فيها 10 مترو على 10 و3 مترو في لاوتور. داكوغ، وكنختارو لا كولور ديالها. فوالا، وكنديرو فيرمي. داكوغ، دونك هادي هي الدار ديالنا. غنعاود نموديفييه 3 مترو ماشي 30 مترو. فوالا، وكنديرو فيرمي باش نرجعو لا فونيتر إليمونتير برينسيبال، هي هادي. هادي هي الدار ديالي، هادي هي الدار ديالي هنا. إلا بغيتي نلونها كنجي هنا. فوالا، دونك غنزيد واحد الشجرة، نديرو عاوتاني كريي اوبجي لومبراج إليمونتير. اوبجي لومبراج إليمونتير، غنديرو أربر. هي هادي كنبدلو لي. دونك هادي هي الشجرة ديالنا، غير استيماسيون. كنبدلو هادي لي ديامتر، يعني هذا الديامتر ديال الفوق هنا الميديان، والديامتر دو ترون ديال التحت، وهذه سي لا هوتور. هذه سي لا هوتور ديال الفوق، وهذه الوسط، وهذه ديال التحت. دونك نخليها بويسك هادي 3 متر و 6 متر، دونك نخليها بحال هكا، منبدلش، ندير اوكي. دونك هادي هي الشجرة ديالي. دونك أي إليمون اللي كنحطو جديد هنا كيتحط في لي كوردوني زيرو، يعني أنا بغيت نجيبو هنا، يعني حدا الدار. دونك allez كنسيليكسيوني هادو لي زوتي هنا، وكن position du soleil, position d'observateur, animation des ombrages. هادي les points de vue. Le point de vue يمكن نبدلوها maintenant. فوالا، دونك إلا بغينا نديرو موديفيكاسيون كنديرو موديفيكاسيون بهادي، وكن هادي إلا بغينا كليك غوش بور بلاسي لاكس إيكغيك، هادي لاكس إكس، وهذا زد. دونك حنا بغينا نديبلاسيوها فيغ هادي سي لو سود، يعني ولا من هنا لا بوزيسيون، وهي هنا إكس هو الويست، هو السود، زد هي لا هوتور. دونك انا بغيت هاد الشجرة بغيت نجيبها لو سود. انا جبتها من هنا. دونك شحال عندي في الدار 10 متر، حطيتها في 11 متر، هي هادي، وبغيت نجيبها للويست. فوالا، دونك هي أنا كنشوفها من الفوق. داكوغ، ابخي يمكن نلونها.
فوالا هذا هي الانستالاسيون لومبلاسمون ديال الانستالاسيون ديالي. داكوغ الشجرة هذا هو لو سود ديالي. الوغ نحط واحد لو شون فوتوفولتايك اللي عندي، دونك نديرو كريي توجور، نمشيو لكريي بلون بي في ريكتونغولير، حيت حنا خديناه بلون بي في. نسحب لي واش مشى اللايف، ولكن راه مازال خدام. الوغ دونك هنا كنختارو لو بانو ديالنا. انا نعاود قلنا كنمشيو كريي بلون بي في ريكتونغولير. فوالا دونك هذا هو لو بانو ديالنا. كنعطيو ليه ديمونسيون. خاصنا نربطو ليه البال هي هاد لابارتي اللي لتحت هنا. شفتو ان داكشي اللي عطينا حنا هو هاد لا لونغور، هذا لا لونغور ولا لارجور عطينا 5 فوا 10 هي 50، ولكن داكشي اللي محتاجين حنا هو 7.8. دونك لو شون فوتوفولتايك ديالي خصني نحطي فيه حتى انا لو بانو ديالي يكون كيساوي داكشي اللي محتاجين. ما غاديش نحتاجو في لي بانو 10 ومن بعد نمشيو وندير واحد لا سورفاس ديال 100 هنا في السيمولاسيون ديال لي زومبراج. دونك هنا غنبدل، دونك غندير مثلا هنا 4 جوج، وهنا ندير 4 متر كاري. دونك الا فايتين بواحد 20 سنتيمتر ماشي مشكل ديال السبور داكشي، يعني ماشي مشكل الا كانوا مقاربين، ماشي بالضروره يكونوا اكزاكت، غير يكونوا مقاربين راه كدوز لا سيمولاسيون ولا ما يكونوش مبعدين بزاف. دونك نختاروا لا كولور ديال لي بانو محفوظه ولا مبغاج ناخذوه ونروح. فوالا وكنديرو فيرمي توجور. الا شفتو هنا لي بانو ديالنا تحطو عاوتاني في لا بوزيسيون زيرو، دونك تحطو في لا بوزيسيون زيرو. دونك خصني نبدل ليهم لا بوزيسيون. دونك فوالا. دونك اشنو غندير؟ غنبدل لا بوزيسيون من هنا لا من هنا. دونك انا بغيت نبدل لا روتور نحطهم فوق صح. دونك خصني ندير لا روتور 3 شي حاجه تكون فايته لا ديال السطح ديالي. فوالا هكا. فوالا هذا هو لو بانو ديالي فوق. نبدل لو بوين دو فيو باش نفيريفي ان البانو. دونك هذا مثلا عالي بزاف، نزيد شويه مزيان. فوالا باش نفيريفي اشاك فوا واش فريمون لو بانو فوق السطح ولا، حيت فاش كتشوف اون 3 دي كاين البانو يكون وسط الدار وانت ما كتردش البال اون 3 دي. مثلا الا كنتي هكا نزلنا هذا ما كيبانش دابا واش فوق الدار ولا لا، ولكن الا شفتو هنا البانو راه باين هنا داخل في هذيك البانو اللي في الكوزينه. نفوتو فوالا. دونك هنا مزيان. دونك دابا اون فوا كنكملو الانستالاسيون ديالنا يمكن نديرو لا سيمولاسيون ديال لي زومبراج.
يمكن تمشي البوان دو فيو dessin des ombrages ولا انيماسيون دي زومبراج على حسب شنو بغيتي ولا F12 في الكلافيي ديالك. حنا نديرو لانيماسيون ديال لي زومبراج فوالا وكتعطينا هاد لا بارتي. دونك الا دخلتي الاوتي هنا كتعطيك لانيماسيون ديال لي زومبراج. دونك يعني هنا كتعطيه يمكن باش نكبر مثلا هنا كتعطيه لا بوزيسيون اللي بغيتي وكيعطيك لومبراج. يعني انت كتعطيه لا بوزيسيون بغيتي وكيعطيك لومبراج. هنا كتعطيه الانترفال اللي بغيتي دير فيه لومبراج، واش بغيتي في الساعه واش 10 دقائق سي دو سويت. حنا غنديرو مثلا يدير لي سيمولاسيون في 21/12 يعني 21 في شهر 12 يعني لا هوتور مينيمال دو سولي يعني النهار اللي يكونوا فيه لو زومبراج واصلين لو ماكسيموم. وكنعطيو واحد الانترفال باش يتحرك ديال 10 دقائق ولا ديال 5 دقائق. هنا كيعطينا لا بوزيسيون ديال الشمس وهنا باش نديماريو. دونك انا نصغرها باش تبان لكم لا سيمولاسيون. غنديرو ديماري. فوالا دونك راه هو عطانا انا عطاني المحل ديالي هنا. الى سيليكسيونيت هذيك الشمس هو كتولي تحرك انت بحال الشمس. نديزاكتيفيها وهنا كتحرك كتشوف لا بوزيسيون ديالك فين ديك البلاصه فين غيكون عندك لومبراج. هنا في هاد لا بوزيسيون هي لو بورسونتاج تقريبا كيكون كبير ديال لا بوزيسيون ديال لا بوزيسيون ديال الشمس كيعطينا لومبراج كبير في هاد البلاصه. دونك الا زدنا الظلام فوالا يعني لومبراج تقريبا غيبدا عندنا مع 9:30. دونك هي هنا وهي هو الفاكتور لومبراج يعني في وقتاش غيبدا عندنا مع 9:30 كيبدا بزيرو كيبدا شويه ديال لومبراج يوصل للماكس ديالو تقريبا ميدي. يعني حيت لومبراج ديالنا درناه في لو سود يعني الانستالاسيون ديالنا فيها لومبراج بزاف وسط النهار. ممكن تونجستري هاد لا سيمولاسيون ديالك سو فورما فيديو يعني كدير لا فيديو ديالها نديرو اونجستري. نديرها مثلا في البيرو فورماسيون كنديرو اونجستري. نقراوها فوالا هادي هي لا سيمولاسيون ديالنا. اون فوا كان الانستالاسيون ديالنا كنخليو فيها داك لونفواج ونديرو فيرمي. وهنا خصك تكليكي على الطابلو باش يدير السيمولاسيون حتى ديك مازال ما درناش السيمولاسيون على العام كامل. دونك غنديرو طابلو
فوالا دونك في هاد لي بارتي اللي ما كاينينش الزيروات هي هاد لا بارتي اللي فيها الزواج، هي هادي. داكوغ يمكن نقراوها عاوتاني. فوالا نديرو فيرمي ونرجعو لي غرافيك. فوالا هذا هو لو غرافيك ايزو امبراج ديالنا اللي كيدير لنا سيميلاسيون، اللي دار لنا سيميلاسيون على العام كامل ديال لي زومبراج. الوغ كيفاش كنقرا هاد لا بارتي اللي هادو هما لي بيرت، مثلا لا كورب رسمت بهذا الشكل راه 1% 40%، يعني هاد التحتانيه، ولا كانت الوسط هنا من هنا حتى لهنا سي دير لور دو لا جورني من 6 7 8 حتى 6 العشيه، من 1 حتى 7 وهي الوقيته في العام على حسب لا بوزيسيون ديال لو سوليل. مثلا 22 جوان هي لا بوزيسيون 1، يعني البدايه ديال الصيف، و 7 هي لو ديبي ديال ليفير اللي هي le 21 le 22 décembre. D'accord. Voilà, donc هادو هما لي زومبراج ديالنا. كناخدو لا بوزيسيون اللي بغينا، كنشوفو شحال ديال لومبراج كيكون فيها واش من وقت. مشينا في 22 ديسمبر مع 12 راه كتكون عندنا تقريبا اكثر من 40% هادي من شحال هادي من ديال 10 ل 11، من 11 تقريبا حتى لهاد الوقيته، يعني حتى الوحده، يعني من 11 حتى الوحده كيكون عندنا تقريبا 40% ديال لومبراج في الانستالاسيون ديالنا. فوالا نديرو فيرمي وكنديرو اوكي. فوالا ابخي غنلونسيو لا سيمولاسيون ديالنا. دونك اون فوا كنكملو هادوك لي زيتاب كنديرو لونسي لا سيمولاسيون باش يدير لنا سيمولاسيون ديال لا برودكسيون ديال لو سيستيم ديالنا كامل. فوالا نديرو اوكي. يقول لي واش بغيتي اونجستري هاد لا فارياسيون، يعني هادشي اللي درتي ليه سيمولاسيون. كندير له وي، نديرو سيمولاسيون فورماسيون، كنديرو اونجستري. فوالا هو دونك يبدل لنا الرابور، ولكن قبل ما ندخلو للرابور غندخلو ليفالياسيون ايكونوميك. ليفالياسيون ايكونوميك هي فين غندخلو لو بري ديال لانستالاسيون. في هاد لابارتي كنشوفو لا فالور واش بغينا ندخلو لي بري جلوبال، يعني مثلا لي بانو عندنا 10 لي بانو ندخلو الثمن ديال 10 نيشان ماشي باغ بياس. باغ وات كريت يعني كل حاجه كتدخلي لو بري باغ وات كريت، يعني شحال جاتها في البورسونتاج باغ وات كريت اللي عندك، باغ متر كاري على حسب لا سورفاس ديال لي بانو، ولا باغ بياس. نخليوها باغ بياس بلو براتيك. وهنا الا شفتو لونيتي بالاورو، الا بغينا نبدلوها كندخلو هاد الكور، نديرو اد ونديرو ماروك. هادو الماروك اللي راه ديجا كاينين، يعني ديجا اجوتيتهم انا، ولكن الناس اللي يلاه انستالو اللوجيسيال ما غاديش يلقاوها. ولا وهنا لا ريفيرونس على حساب مثلا لا ريفيرونس اللي عندنا هنا هي الاورو، نديرو مثلا 11. ولا بريفياسيون نديرو ماند. ابخي غنديرو اوكي ونقلبو عليها هنا. فوالا ها هي تبدلات. كطيح عندنا الشتا في الرشيديه اللي بغى يفزك شويه يجي مرحبا به. جمال رحالي غير مشيت اخويا من الرشيديه وهي بقات كطيح الشتا، غير بقى اخويا بلا ما ترجع لنا هنا اخويا، راه درتي لينا الجفاف.
Alors, donc, ندخلوا les prix مثلا عن بانو ديال يعني داكشي باش غتبيع لو كليون ديالك لي بانو ديال 320 مثلا ديال 1500 درهم ولا نديرو معاه الثمن مزيان نديرو غير 1300 اور تاكس ودي سوبور باغ بياس يعني هذيك 4 هاد لي بانو يعني ندير مثلا 300 درهم لكل بانو لي باتري ديال 1500 امبير ندير مثلا 2800 درهم تاكس ريغولاتور مثلا ريغولاتور ام بي بي تي ولا عادي ما عقلتش باقي شنو درت ندير مثلا 600 درهم لو كابلاج يعني شحال ديال الكابل غتحتاج كاع لي زاكسيسوار بروتيكسيون سي دو سويت ندير 3000 درهم ممكن نزيد دوطخ كومبونون نزيد مثلا ان اوندولور ندير لي 4500 ترونسبور اي مونتاج 1500 درهم مثلا سي قريب الانجينيوري الا كنت تخلص على ليتود ندير اوكي فوالا دونك هاد الانستالاسيون غطيح تقريبا شحال 10 ديال لي باتري يعني تقريبا 20% ديال التيفيا 52 ألف درهم داكوغ وهنا تعطينا لا برودكسيون ديالنا annuel ديالنا l'énergie solaire utilisée en excès le coût ديال الانرجي هنا خرجت لنا 3 دراهم سي ان سيت اوزولي سي نورمال ولكن هنا ما خديناش اون كونسيديراسيون لو كو ديكسبلوطاسيون غتزيدو لو كو ديكسبلوطاسيون لو لوجيسيال حسب بلو بوزوان ديالنا بلو نومبر دي سيكل وعطانا تقريبا كل باتري خصها تبقى عندنا 7 سنين دونك وعطانا لا بريفيزيون ديال زعما شحال لا بروفيزيون كيفاش دو رومبلاسمون ديال لا باتري الوغ دونك نديرو مثلا لونتروتيان 1000 درهم في العام اوكي نلقاو ان هادي تزاد تقريبا 7 دراهم الكيلو واتور حيت ان سيت ايزولي هذا لا بالونس ديال الكربون يعني شحال ديال ليكونومي ديال الكربون غادي دير تقريبا غدير ليكونومي ديال 23.8 طون ديال الكربون فوالا دونك اون فوا كتدخل هاد لي دوني كدير اوكي وكتمشي للغابور فوالا لو رابور ديالنا فيه 8 ديال لي باج دونك كل باج فيها دي بارامتر واخا نشوفو هادي لي بارامتر دي سيمولاسيون كيعطيك لي كاركتيرستيك ديال البانو لي بيرت لي باتري ريغولاتور والبوزون دونك هذا دابا لا باج الاولى في لو رابور ديالنا لا باج الثانيه كيعطينا هنا عطانا هادوك لي زوريزون اللي عطيناه لا باج الثالثه سي لا زومبراج كيعطينا هذاك الدياغرام ايزون امبراج ديال الانستالاسيون ديالنا ابخي لا كاتريام باج سي لو بوزوان داك البيلون دو بويسونس اللي دخلنا عليه مع لو بروفيل اورير la cinquième page c'est la production ديال لو سيستيم ديالنا كيعطيك l'énergie stockée le surplus les pertes كاع les données كيعطيهم لك في هاد la page après la sixième page c'est les pertes الا شفتو هنا عندنا بزاف ديال الانرجي اللي خاصنا بارابور لا حيت درنا لومبراج ديك الشجره اللي حطيناها في السود ودارت لينا لومبراج راه دات تقريبا 49% ديال الانرجي النص ديال الانرجي حيت حطينا واحد الشجره في السود كون رجعنا وحيدنا ديك الشجره هنا غادي نلقاو تقريبا زيرو حيت ما كاينش لومبراج باش تعرفوا ان ليفي ديال لومبراج في ليزانستالاسيون راه كيكون كبير بزاف هنا سي لو دوفي ديال الانستالاسيون ديما هاد لا بارتي راه فيكس كيعطيك كاع لي كاركتيرستيك ديال لو سيستيم ديالك هنا سي
le devis ديالك, l'investissement, le financement ديالك, ou le coût de l'énergie. L'empreinte ديال الكربون هي la dernière page, يعني شحال اللي كدير l'économie ديال l'énergie ديالك, la balance ديال CO2, يعني تقريبا 30 طن اللي عندك اللي غدير ليه l'économie, d'accord, في التوتال. Voilà, donc après يمكن دير imprimer le rapport ديالك ولا exporter ce format PDF. إلا بغيتي دي graphiques spécial يمكن exporterهم من هنا, ولا دي données لي spécial يمكن exporterهم من هاد la partie, d'accord, ولا كدير enregistrer ce format PDF. Voilà, on vient enregistrer, ok, غادي نلقاوه نديرو هنا. Voilà. دونك هذا هو لو رابور ديالنا. يمكن بيان سور هاد لونتيت اي تو يمكن تموديفيه باش دير فيه لونتيت ديال لونتربريز ديالك. نشوف واش هنا فوالا. دونك هنا الا بغيتي دير لونتربريز ديالك لادريس، ولكن خصك تدخلهم من الاول، تدخلهم في اللوجيسيال باش تعطيك هنا كتعطيك السميه ديال لا سوسيتي انسي دو سويت. فوالا دونك هادو هما لي زيتاب دو ديمونسيونمون ديال السيستيم فوتوفولتايك باللوجيسيال بي في سيستيم. نتمنى انكم استفدتوا معنا وانكم تبعتوا هاد لي زيتاب انهم باينين. Si vous avez des questions, مازال عندنا شويه ديال الوقت. Si vous avez des questions يمكن تحطوهم في كومونتير. سينو راه كاع هاد لا فيديو راه غادي تحط في لا باج في لا شين يوتيوب ديالنا فورماسيون ميزان. ما تنساوش انكم تدخلوا ديروا ابوني باش ينفع كنحطوا شي فيديو توصلكم. ولي راه هذوك لي كور اللي دازو هذيك المره راه غادي تلقاوهم في لاشين. كاين واحد لا بلاي ليست سميتها اجي تعلم الطاقه الشمسيه، راه فيها كاع لي فيديو اللي دازو. داكوغ. سي vous avez des questions يمكن تحطوهم في كومونتير. Alors Moussa, s'il vous plaît, comment faire le dimensionnement d'un parafoudre? Parafoudre فيه بزاف ديال لي بارامتر، ماشي غير كديمونسيونها، ولكن واش كدير واش ديرها ولا ما ديرهاش. دونك كاينين دي بارامتر ديال لا ميتيو ديال هذيك البلاصه، probabilité de foudrement، يعني واش شحال البورسونتاج ان تضرب لا فوتر في هذيك البلاصه. لو نيفو ايرونيك، يعني كاينين بزاف ديال لي بارامتر اللي كتاخذهم اون كونسيديراسيون. هاد لا بارتي ديال ديمونسيونمون ديال لا بروتيكسيون غنشوفها في واحد لو شابيتر ان شاء الله ديال البروتيكسيون ديال لي بيان اي لي بيرسون في لي انستالاسيون فوتوفولتايك. غنشوفوا فيه هاد لو شوا ديال لي فيزيبل، لو شوا ديال les parafoudres une installation photovoltaïque.
السلام عليكم الإخوان، معكم جواد إدراب من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتيو فور سولار انرجي. مرحبا بكم في لاشين ديالنا اللي غيكون فيها بزاف ديال المعلومات الطاقة الشمسية. إلا كان عندكم شي أسئلة مرحبا بكم، سينو غترجعوا لي ديال بزاف ديال المعلومات. ديروا ابوني وبارطاجي وشغلوا الخاصية ديال الجرس. تحياتي ديما مزيان. السلام عليكم الإخوان، معكم جواد إدراب من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتيو فور سولار انرجي. مرحبا في لاشين ديالنا اللي غيكون فيها بزاف ديال المعلومات على الطاقة. إلا كان عندكم شي أسئلة مرحبا بكم، سينو غترجعوا لي فيديو القدام ديالنا وجداد وغادي تلقاو بزاف ديال المعلومات. ما تنساوش ديروا ابوني وبارطاجي وشغلوا الخاصية ديال الجرس. تحياتي ديما مزيان. السلام عليكم الإخوان. Alors, il n'y a pas de question. نو أنكم استفدتوا معنا في هذه الحصة ديال جواد إدراب من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتيو فور سولار انرجي في لو كور ديال ليتود دو ديمونسيونمون ديال الفوتوفولتايك اوتونوم بي في سيستيم. وتهلاو في راسكم وبقاو في الدار. هذه هي احسن حاجه اللي غديروها باش تحافظوا على الناس اللي عزاز عليكم، وتهلاو في راسكم. وما تنساوش تدخلوا لاشين الا بغيتو تشوفوا، ترجعوا تشوفوا هاد لا فيديو ان شاء الله. والسلام عليكم. تهلايات يو